دونك واش هي articulation fibreuse؟ قلنا فيها النسيج fibreux. La possibilité de mouvement sont le plus souvent nulle, c'est-à-dire que ما كانش حركة بين les articulations de type fibreuse. وين نلقاو هاد النوع تاع الارتيكولاسيون؟ نلقوه في لي سيتور. لي سيتور جايين في الراس ما بين العظام تاع الراس، دوك نشوفوا اون فوتو. سانديزموز اي لي غونفوز. لي غونفوز سي او نيفو دونتير. الاسنان كي مغروسه في لوس ماكسيلير ما تتحركش، ما كاش اللي غادي يقدر يحرك سن واحد اون سول دون ولا يحرك زوج تاع الضروس وما يحركش كاع. نحركوا كاع الفك تاعنا. علاش؟ باسكو لي دون عندهم اون ارتيكولاسيون غونفوز au niveau de l'os maxillaire وهي دو تيب فيبروز. داكوغ؟ دونك هذه باش تفهموا علاش هذيك الحيه ما تتحركش. الاسنان ما نقدروش نحركوا واحده ولا زوج، ولا نحركوا كاع الفم كاع الفك اكسيتيرا. دونك ها راهم لي سيتور كرانيين. دونك راكم تشوفوا الراس فيه شحال من عظم، وما بين ان نوس ان نوس كاين دي سوتور، نقولوا لهم هادو دي سوتور. باغ اكزومبل لوس temporal مع لوس فرونتال ولا كاين سوتور. ما بين لي سوتور اي لي سوتور كي لونفون يتزاد يخرج من كرش الام تاعه يكون عنده واحد لي دو اسباس يسموهم لي فونتانيل، ولا كاين اللي يقولهم من الغيره تسمعوها بالدارجه. هادو سي لي فونتانيل. كاين اون فونتانيل انتيريور وكاين اون فونتانيل بوستيريور. هنا باه الراس غادي يزيد يكبر، الواحد كي يبدا يكبر في العمر يزيد يكبر له شويه هذاك لونفون، بعد هذاك لي فونتانيل غادي يتبلعوا. c'est-à-dire لي فونتانيل نلقاوهم عند لو بيبي، ما نلقاوهمش عند واحد كبير. كان فونتانيل انتيريور و بوستيريور. قلنا انتيريور هي اللي راهي فونترال و اون افون، والبوستيريور اللي تجي اون اريير. الارتيكولاسيون كارتيلاجينوز. دونك هذه فيها ارتيكولاسيون فيها الغضروف. type d'articulation il est peu mobile، يعني يتحرك شويه. نلقوه surtout في le cartilage de conjugaison. هذا الكارتيلاج de conjugaison c'est quoi؟ عند par exemple un enfant de 5 ans 6 ans حتى l'adolescence، حتى اللي يبلغ، العظم تاعه راهي طوال. داكوغ؟ كي طوال عنده ان كارتيلاج دو كونجوغيزون يسمح له باه يطوال حتى اللي يوصل لاج اللي هذاك العظم صاي ما غاديش يزيد يطوال. سيتادير لو كارتيلاج دو كونجوغيزون غادي يتبلع، غادي يولي اوسيفي، يولي عظم. هذاك الغضروف كيولي عظم صاي، العظم تاع الانسان ما يزيدش يطوال. حنا كاع نزيدو بيبي عنده دراعه صغير، عنده الاوميروس كما شفنا صغير، بصح الاوميروس تاعه باش غادي يطوال خاطرش يكون فيه كارتيلاج دو كونجوغيزون. هذاك لو كارتيلاج دو كونجوغيزون غادي يسمح بنمو العظام. سي بون. وبزاف كي باغ اكزومبل واحد يطيح عنده 10 ans 12 ans يطيح باغ اكزومبل على دراعه ويديروا له غاديو باش يشوفوا اسكو نقرد ولا ما نقردش، لو كارتيلاج دو كونجوغيزون يبان كوم تري، يبان خط. دونك ما تغلطوش، هذا كارتيلاج دو كونجوغيزون ماشي كسر، ماشي فراكتور. داكوغ؟ هذه تشوفوها في لا براتيك تروحوا ديروا دي ستاج. دونك هذه ثاني قلنا لا سينفيز. لا سينفيز نلقوها في الفقرات تاع الظهر ثاني. دونك دو تيب كارتيلاجينوز باينه، ما غاديش نحركوا حنايا فقرات تاع الظهر وحدها، ظهرنا كاع نحركوه بطريقه متناسقه، ما نحركوش فقره بفقره. داكوغ؟ باسكو لوسيفيك l'articulation elle n'est pas mobile. دونك هذا ما كان سهله. كاين ارتيكولاسيون تتحرك وكاين اللي تتحرك شويه وكاين اللي ما تتحركش. اللي ما يتحركوش شفناهم، قلنا تاع الاسنان، قلنا تاع لي سيتور تاع الراس يتحركوا شويه، قلنا الكارتيلاج دو كونجوغيزون يبدا يطوال باسكو يتحرك يطوال. مام تاع الفقرات تاع الظهر كاين شويه تاع حركه بيناتهم. داكوغ؟ هادو هما الفقرات تاع الظهر تلاصقوا بيناتهم. والارتيكولاسيون سينوفيال الو هي اللي تتحرك بطريقه سهله جدا كيما لو جونو. غادي نهضروا بزاف على الجونو باه تعرفوا واش هو الارتيكولاسيون دي ارثروز و سينوفيال، تحكموهم اون فوا بور توت.
دونك ارتيكولاسيون سينوفيال هو لو بلو كونو، معروف جدا، وفيه حركة كبيرة une grande mobilité. هذه الارتيكولاسيون سينوفيال فيها دي ليغامون، داكوغ، وفيها كافيتي وفيها كابسول. دوك نشوفوا لي ليغامون، نشوفوا كاع هاد لا كابسول. les extrémités osseuses c'est-à-dire حنا قلنا بلي ارتيكولاسيون هي اتحاد زوج تاع العظام، هذوك العظام يتحدوا باكستريميتي، يعني نهايه تاع العظم مع نهايه تاع عظم واحد اخر. هذوك النهايات متكونين من كارتيلاج يالا، غضروف سموه يالا. لو تيب تاع الغضروف، لو تيب دو كارتيلاج au niveau d'une articulation synoviale يسموه لو كارتيلاج يالا. دوك نشوفوه في اون فوتو. دونك وعندنا لا كافيتي، ولا كافيتي هذيك تجي فيها سينوفي. سينوفي هو واحد الليكيد جاي فيسكو مائع لوبريفيون، داكوغ. وعندنا لي مينيسك، دونك بزاف لي جوار في الفوتبول ولا يعرفوا هذه الاناتومي تري تري بيان، باسكو تصرا فيها لي بليسور، قال راح له ليغامون تاع الجونو، ولا قال نضرب في المينيسك ولا، داكوغ. دونك هذا هو ليكزامبل تاع الجونو، غادي نشوفوه هنايا. دونك ها هو الجونو، كاين زوج تاع العظام يتلاقاو. عندنا الفوق الفيمور اللي راه جاي في لاكويس، دونك شفناه ديجا، ولتحت التيبيا. دونك الفيمور مع التيبيا رانا نشوفوا باللي ما راهمش محتكين، كاين اسباس وكاين هذاك الليكيد، اسباس سينوفيال. هذاك سي ان ليكيد، سي لا سينوفي. لا سينوفي فيها اون ممبران، غشاء تاعها ممبران سينوفيال، وهادو كامل موجودين في اون كابسول. تما عندنا الكابسول والداخل فيها نلقوا لا ممبران سينوفيال مع الليكيد سينوفيال، داكوغ. دروك العظام الفيمور باغ اكزومبل مع التيبيا، صح البيروني راه بعيد شويه، ما غاديش نهضروا عليه دروك بيروني، باسكو في لا جامب عندنا التيبيا وعندنا البيروني ولا فيبولا. دونك الجنون ندرسوه بطريقه مليحه باش تعقلوا. عندنا الفيمور الفوقه، الفيمور قلنا اكستريميتي فيها كارتيلاج، هذاك لو كارتيلاج ها ولا هذا غضروف سموه لو كارتيلاج يالا، داكوغ. والتيبيا تاني ما راهش يبان هنايا باسكو راهم يبانوا لنا لي مينيسك جايين مدورين، هادو زوج مينيسك، واحد اكسترن باسكو راه لاتيرال، وواحد مينيسك انترن باسكو راه ميديال، داكوغ. لو كان نقلعوا لي مينيسك من تحت غادي نشوفوا في التيبيا نشوفوا كارتيلاج يالا، سي بون. وما بين العظم والعظم عندنا دي ليغامون، هذوك لي ليغامون جايين هكا اون بوند هاوده تربط بين عظم وعظم، داكوغ. عندنا شحال من ليغامون في لو جونو. لو كان واحد ليغامون باغ اكزومبل شاله ديشيرور ولا صاي، هذاك العظم ما غاديش يقعد لاصق مع عظم التحتاني، وبنادم إلو غا دي دولور وما يقدرش يحرك رجليه اكسيتيرا. OK. Donc, la structure d'une articulation mobile. articulation كي تكون موبيل اللي غيكون عندها واحد الخصائص نلقاوهم فيها، خصائص موجودة في الارتيكولاسيون، المفاصل اللي يتحركوا، الا وهي لو كارتيلاج يالا. دونك شفناه هذا لو كارتيلاج يالا يجي في لا بارتي تاع لي زو qui sont en contact et forment une surface articulaire lisse et souple. يعني لو كان نحكموا هذاك الكارتيلاج ونتوشوه غادي نلقاوه ليس، يعني ماشي حرش وسوبل، يجي ليس élastique compressible. donc ce qui est important c'est qu'il n'est pas il est non vascularisé. le cartilage هذاك يالا ما فيهش الدم، ما يفوتش فيه الدم، non vascularisé. non innervé يعني ما فيهش اعصاب، ما يفوتوش فيه لي نير، داكور. دونك هادو خصائص تاع لو كارتيلاج يالا. il est non vascularisé non innervé وباه يتغذى بهذاك لو ليكيد سينوفيال، داكور. دونك هذا لو ليكيد اللي راه ازرق هنايا اسباس سينوفيال، هذا ليكيد هو اللي غادي يغذي لنا لو كارتيلاج يالا. هذا هو لو كارتيلاج يالا، راه في الاكستريميتي في نهايه العظم، غادي يقعد هكا يشرب منه بالفتيته
دوسمون دوسمون يشرب ويتغدى، باسكو اي خليه اللي قالها تتغدى. ها ولا هنايا اوسي لو كارتيلاج راه يبان مليح، هذا جونو سان يعني جونو صحيح ما فيه حتى مرض. لو كارتيلاج ها ولا يبان لنا ليس سوبل ما فيه حتى بروبليم. دروك تسمعوا بزاف بلاختخوز، قال هذاك راه مضرار بالركابي تاوعه، ما عنده مرض، عنده لاختخوز. الوغ لاختخوز شوفي واش يصرى، تصرى اون ايروزيون دو كارتيلاج ولا اون ليزيون او نيفو دو كارتيلاج، غادي يولي يتفتت هذاك لو كارتيلاج. ومن يتفتت لو كارتيلاج تما ما غادي نشوفوا العظم ديريكت، داكوغ، ما كانش هذيك الطبقات تاع الغضروف اللي غادي تحمينا. سي بون فو فاي، هذا هو واش يصرى او نيفو اناتوميك تاع لاختخوز. زيدوا واش كاين تاني خصائص في ارتيكولاسيون موبيل، هادو سي امبورطون رانا نهضروا فيهم. ارتيكولاسيون كي نقولوا ارتيكولاسيون موبيل اللي تعرفوا باللي فيها كارتيلاجيان، باللي فيها كابسول، فيها سينوفي، هادو هما صوالح خصائص. دونك شفنا الكارتيلاج هضرنا عليه، دروك نشوفوا لا كابسول. La capsule c'est quoi? C'est un manchon fibreux qui s'étend d'un os à l'autre، جاي من العظم الفوقاني للعظم التحتاني، داكوغ، راهي جايه على برا. هذيك هي لا كابسول فيبروز. وين نلقاوها بيان سور في une articulation qui est mobile. عندنا aussi la membrane synoviale، mince membrane transparente élastique، وهي اللي غادي تنتج لنا هذاك لو ليكيد سينوفيال. دونك عندنا من برا كاع لا كابسول، نجو ندخلوا شويه نلقاو لا ممبران سينوفيال، هذه اللي راكم تشوفوها بالموف، هذه لا ممبران سينوفيال. لا ممبران سينوفيال وين نلقاوها؟ بيان سور في الارتيكولاسيون موبيل. واش عندنا اوتر شوز؟ سي بيان سور لو ليكيد سينوفيال اللي غادي يغذي لنا الغضروف، لو كارتيلاج ارتيكولار باغ امبيبيسيون. امبيبيسيون سي كيما واحد كيكون مريض ويشم خوله لقطن يشرب الماء، هذيك هي امبيبيسيون، غير هكا غير بفتيته. Le liquide synovial, donc il va être sécrété par la membrane synoviale، وهذا هو اللي راكم تشوفوه بالازرق. et c'est simple، c'est un liquide qui est lubrifiant، d'accord، يجي شويه ثقيل ويسهل هذاك اللزوجه ما بين العظام، حنايا نقدروا نتحركوا براحتنا. empêche les infections، يمنع حدوث الالتهابات. aussi واش كاين في ارتيكولاسيون موبيل؟ شفنا باللي كاين حاجه يسموها لي ليغامون. لي ليغامون اللي راكم تشوفوهم بالاحمر، عندنا ليغامون كولاتيرال باغ اكزومبل في الجونو، عندنا الكولاتيرال لاتيرال والكولاتيرال ميديال، يعني جايين في اللي على برا، واحد لاتيرال وواحد جاي من الجهه الداخلانيه، هذا ليغامون كولاتيرال ميديان. عندنا صح هذا لو طوندون، وعندنا دي ليغامون كروازي، راكم تشوفوا كروازي دايرين كل اكس كروازي، واحد اون بوستيريور وواحد راه اون انتيريور. دونك لي ليغامون واش هما؟ سو سون دي مويان دونيون، يعني غادي يربطوا لي ارتيكولاسيون، وهما عباره عن اون بوند دو تيسي كونجونكتيف pour avoir une articulation qui est stable. parce que واحد الى لو ليغامون تاعه باغ اكزومبل راه مقطع، تما الجونو غادي يولي يهرب له، داكوغ، لارتيكولاسيون ما غاديش تولي ستابل. باه لارتيكولاسيون تولي ستابل لي ليغامون كاع يكونوا في بلاصتهم، يكونوا يخدموا نيشان. الا شاد ديشي ليغامونتير سي بون لو جونو سرا با ستابل، يولي يهرب، يولي بنادم ما يقدش يتمشى ركبته تهرب له. هذا هو لو بروبليم تاع لي ليغامون. واش يقدر يكون عندنا تاني حاجه زياده؟ سي لا ستركتور دادابتاسيون. هذه ستركتور دادابتاسيون تجي زياده باه تسهل التاقلم تاع هذيك لارتيكولاسيون. باغ اكزومبل في الجونو واش عندنا لي مينيسك، هذوك لي مينيسك شفناهم يجوا فوق التيبيا، فوالا
بلي بالموف هما مينيسك بيان سور توجور مينيسك انترن مينيسك اكسترن. على بها قلنا بلي لا تيرمينولوجي الي تري امبورطونط، هذيك انترن اكسترن كرانيال كودال هادو كاع اللي تكونوا عارفينهم، باسكو بعدا سي غادي يقول لك اي مينيسك انترن يقلك تفهم انت بلي جاي في لو بلان ميديان، انا في الساجيتال ميديال سي بون. دونك هذه سي اون ستركتور دادابتاسيون. لو بورلي تاني نلقاوه باغ اكزومبل في لارونج في الباسا تاني يجي مدور، هذاك تشوفوا فيه اصفر الداخل وهي جايه من برا. لو مينيسك تاع لارونج ولا جاي مدور كاع من برا اون موف سموه لو بورلي ولا لابون. دونك سيتي سا لي باز دو لارتيكولاسيون. عندنا شحال من نوع تاع ارتيكولاسيون، ولقنا نعرفوا اون ارتيكولاسيون كي تكون موبيل واش هما الخصائص تاعها. دونك فو باسي او QCM.